واش الخوت؟ نتمنى كلشي يكون بخير. المهم بعد غيبه طويلة على اليوتيوب نرجعوا لكم اليوم بعد ما تشاورت معاكم وبان ليا كلشي باغي نرجعوا ان شاء الله لليوتيوب. احنا رجعنا نبداو باول حاجه، اول فيديو اللي غادي يكون على l'événement جديد اللي هو les capitaines. capitaine événement خفيف ظريف فيه 14 اليوم غادي يسالي ان شاء الله. كلشي غادي ياخذ هذا héros 90 DC، كلشي غياخذ فرانسيسكو لي 90 buteur. المهم باش نبداو ما نتعطلوش بزاف. كاين شنو عندنا؟ تنلعبوا هاد اللعيبات الاولين لهاد jeu technique. هنايا كاينين جوج ديال les jeux techniques وكاينين جوج ديال les matchs كنلعبوهم هما الاولين باش كنجمعوا هاد les points capitaine. هاد les points capitaine اللي في الاخير تنخسروهم هنايا، كنلعبوهم هنايا، كنمشيو مع هاد المسار الاول تنساليوه، تناخدو في فرناندو héros، تنساليو من الثاني تندوزو للثاني تا هو تناخدو اللاعب الثاني اللي هو فرانسيسكو لي buteur 90. من خلال ال buteur هادشي اللي عاطينو هنايا راه مزيان الا جيتي تشوف، حقاش الا شديتيه وطورتيه واحد جوج ولا ثلاثة اكثر الفوق ولا 92 ولا 93 راه غادي يولي، وترينيتي به راه غادي يولي شي حاجة مفرقعه. المهم بالنسبة لهادو تنساليو تناخدو فرناندو héros كندخلوه في l'équipe ديالنا، كناخدو واحد 1000 gems هنايا. تنساليو تناخدو فرانسيسكو لي تندخلوه تا هو في التشكيله، تيعطيونا هادي تنلعبوها باش ناخدو 1000 gems اخرى. المهم الخوت باش نبداو الحساب ديالنا، الحساب ديالنا ملي غادي نجيبو هاد les points compétences capitaine وشحال غادي نحتاجو، شحال غنقدروا نجمعوا في المدة ديال l'événement كامله، وشحال غادي خاصنا باش اللي نخسروا باش ناخذوا اللعابه بجوج باش نكونوا استفدنا من l'événement 100%. بالنسبة les points capitaine كاين عندنا اللعب هادو يوميا تيتعاودوا، هادو من تنقدروا نجمعوا فيهم 45 واحد point في النهار. الا قلنا 45 points في النهار، الا ضربناها fois 14 اليوم ديال l'événement، 14 يوم ديال l'événement جايبه لنا 630 points. زائد منين تنقدروا نربحوا ثاني هاد les points capitaine من les quêtes اللي كاينين هنايا. المهم les quêtes هنا باش بلا ما نطول عليكم، des quêtes عاديين اي واحد تيلعب غادي يقدر يدوزهم كاملين، فيهم البيوتا، فيهم تفرج في الاشهارات، فيهم les tacles، les passes، تلعب 40 ماتش في 14 اليوم. 40 ماتش في 14 اليوم ماشي شي حاجه، راه بزاف تتسالي. المهم غادي تاخذوهم كاملين، تنقدروا نجمعوا 80 وحده زائد هادو اللي كاينين هنا فاش غنساليوهم، زائد 50 وحده، هي عندنا 760 وحده. اذا كيف قلنا تنقدروا نجمعوا 760 نقطة. فين تنخسروهم؟ عندنا البلاصة الوحيدة فين تنخسروهم هي هنايا. هنايا شحال غادي نحتاجوا من نقطة باش اننا ناخذوا اللعابه بجوج؟ في الاول تنحتاجوا 30، من وراها تنحتاجوا 30 اخرى هي 60، من هنا تنحتاجوا 50 لتحت و50 للفوق هي 100، هي 160، زائد هنايا 80 في 80 160 على 160 هي 320 points، زائد هنايا 100 وهنا 100 هي 200، هي 520. هادو كناخذوهم gratuit، يعني تنحتاجوا 520 نقطة فقط. يعني نقصنا 760 من 520 نقطة، يعني اللي تيلعب كلشي كل نهار غادي يقدر ياخذ اللعابه بجوج وتشيط ليه 240 نقطة. غتقول لي هاد 240 نقطة علاش غادي نشيطها انا اللعابه داكشي حدو قدو غير باش ناخذ اللعابه ومن بعد ما باقيش نلعب؟ لا، هاد النقاط تحتاجهم فاش؟ تحتاجهم في l'événement اللي تيكون جاي، تيعطيك هاد النقاط انك تحولهم لنقاط اخرين اللي تينفعوك في l'événement اللي جايين ان شاء الله. غتقول لي l'événement الجايين تا هما غادي يعطيوني النقاط كافيين، غادي نلعب كلشي وغادي نربح هذوك النقاط وغادي يكفاوني. غنقول لك ثاني عاوتاني لا، فاش غادي تحولهم تتستافد مع الاول ديال l'événement. بعض المرات في l'événement في الاول ديالو تيكون شي glitch شي لعيبة تتحاول انك تستافد في هذيك اللحظة، بحال العام اللي فات فاش كان ايطودز كلشي شكون اللي استافد؟ استافدوا هما اللي كانوا جامعين les points بزاف وحولوهم ديك الساعة واستافدوا منهم وداروا بزاف ديال les échanges وهما ياخذوا ال maximum ديال اللعابه قبل ما يسالي ال glitch. اذا الخوت هادشي اللي كاين، l'événement خفيف ظريف، شرحتو خفيف ظريف. تحياتي وما تنساوش j'aime، partage و abonner في la chaîne ديالنا ان شاء الله.